يطلع. يطلع معنا؟ يطلع. اذا يلا ننطلق الى مارينا. لا، ما في داعي للسيارة، السيارة تكفي. ايوه، الان حلوة الاجواء وحلوه اللايفات، وانا لي عده مقابلات ليس الاخ ابراهيم فقط. ايش عندنا هنا؟ روح صور بلادك، انا ما احترموش. ما يحشموش. تبعني ولا تمشي معنا في الطوموبيل؟ يلا اطلع. يطلع معنا؟ يطلع. اذا يلا ننطلق الى مارينا. لا، ما في داعي للسيارة، السيارة تكفي. ايوه، الان حلوة الاجواء وحلوه اللايفات، وانا لي عده مقابلات هنا ليس الاخ ابراهيم فقط. عندي وليتي دابا مشهور، ضربتي كلشي، ضربتي كاع الكاميله، جمعتي كاع الطابره. انت دابا جيتي البارح تجمع الخرشه كاع يا سيدي، وانت برنامج هنايا من 30 عام، جيتي انت في السيمانة درتي لهم ميسة. عرفتي ميسة؟ لا، ما اللي ياكل الكارطه كاملة يخلي الطابله خاوية. خلاص اذا يا اخي واش عندنا هنا؟ روح صور بلادك، انا ما احترموش. ما يحشموش. تبعني ولا تمشي معنا في الطوموبيل؟ يلا اطلع. يطلع معنا؟ يطلع. اذا يلا ننطلق الى مارينا. لا، ما في داعي للسيارة، السيارة تكفي. ايوه، الان حلوة الاجواء وحلوه اللايفات، وانا لي عده مقابلات هنا ليس الاخ ابراهيم فقط. عندي وليتي دابا مشهور، ضربتي كلشي، ضربتي كاع الكاميله، جمعتي كاع الطابره. انت دابا جيتي البارح تجمع الخرشه كاع يا سيدي، وانت برنامج هنايا من 30 عام، جيتي انت في السيمانة درتي لهم ميسة. عرفتي ميسة؟ لا، ما اللي ياكل الكارطه كاملة يخلي الطابله خاوية. اطلع. يطلع معنا؟ يطلع. اذا يلا ننطلق الى مارينا. لا، ما في داعي للسيارة، السيارة تكفي. ايوه، الان حلوة الاجواء وحلوه اللايفات، وانا لي عده مقابلات هنا ليس الاخ ابراهيم فقط. عندي وليتي دابا مشهور، ضربتي كلشي، ضربتي كاع الكاميله، جمعتي كاع الطابره. انت دابا جيتي البارح تجمع الخرشه كاع يا سيدي، وانت برنامج هنايا من 30 عام، جيتي انت في السيمانة درتي لهم ميسة. عرفتي ميسة؟ لا، ما اللي ياكل الكارطه كاملة يخلي الطابله خاوية. خلاص اذا يا اخي انا لا اريد ان تفرق ما في جعبتك، خلي هذا اللقاء. انت شوف انت انت جيت انت. شوف انا ما غاديش نقول لك، انا داك الشيء اللي كيحكيو عباد الله انا راه عشته. ايه، انا ماشي قريته. يعني احنا خذ الحكمة من افواه المغاربة فيما.